السلام الله عليكم الإخوة والأخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في هذا العدد الجديد والحلقة الجديدة. في هذا العدد الإخوة والأخوات غنتكلموا على الأبحاث التي كانت تقوم بها القوات المسلحة الملكية مع القوات الأمريكية من أجل العثور على الجنديين الأمريكيين اللي اختفوا في كاب درعا بعد السباحة. تم العثور اليوم أمس على الجندية المفقودة، وذلك باستعمال وسائل جد حديثة وتقنيات متطورة من طرف القوات المسلحة الملكية. غنشوفوا في الموضوع الثاني الإخوة والأخوات. رسميا مالي تقرر بأن البوليزاريو شاركوا في الهجمات على باماكو. إذن هذا الموضوعين الإخوة والأخوات نحاولوا نطرقوا لهم بكل تفصيل في هذه الحلقة. المرجو أنكم تبقوا معنا حتى النهاية ديالها. بالنسبه للاخوان اللي مازال ما شاركوش معنا يفعلوا الاشتراكات ديالهم، هذه فرصه دائما تعاليق البناءه اللي كنحاولوا اننا نطوروا بها القناه ديال منصه التحليل. شكرا لكم اخوان الاخوات، ونمر مباشره الى التفاصيل. يا اخواني اخواتي، غادي نتكلموا على هذا الموضوع ديال الاختفاء ديال هاد الجنديين الامريكيين بعد فتره استراحه تحولت الى ماساه بعد السباحه ديالهم في مكان خطير للغايه هو كاب درعا البطنطان. تم يوم أمس العثور على الجندية المفقودة، وكانت هناك مجموعة من التقنيات التي استعملت من طرف القوات المسلحة الملكية بالتعاون مع القوات الأمريكية. استعمل فيها مجموعة من سواء برية بحرية، تقنيات متطورة جدا، درونات وما إلى ذلك. وتم التحديد ديال المكان ديال هاد الجندية على بعد 500 متر تقريبا على المكان ديال الحادث. إذن إخوة الأخوات، بعد هاد المناورات ديال الأسد الإفريقي التي كانت ناجحة بكل المقاييس ديال القوات المسلحة الملكية، الآن الجنرال الأمريكي قائد القوات الأمريكية بأوروبا وإفريقيا يشيد بالمملكة المغربية وبالاحترافية ديالها في إدارة الأزمات، خصوصا هاد الجنديين اللي تختفوا في كاب درعا، هذا المكان الوعر التضاريس ديالو والتيارات البحرية القوية، الشيء اللي خلى الفقدان ديال هاد الجنود. ولكن مع الاحترافية ديال القوات المسلحة الملكية بالتعاون مع نظيرتها الأمريكية تم العثور عليهم بجوج في وقت نقولوا وقت قياسنا المكان، فهو مكان واعر للغاية وتضاريس جد قاسية. إذن هذا تيعود الفضل إلى القوات المسلحة الملكية كيف ما قال الجنرال الأمريكي الذي أشاد كثيرا بالتطور الباهر اللي كتشهدوا هذه القوات على مدار السنين. وكان طريقي دائما ما كانت مناسبة للقوات المسلحة الأمريكية والمغربية على حد سواء باش يطوروا من التقنيات القتالية الجد متطورة بالدرونات الآن التي أصبحت هي سيدة المعارك. فالمغرب تمكن من التطوير ديال درونات خاصة به، حيث كانت هناك تجربة على درون مغربي وباءت بطبيعة الحال بالنجاح، وكانت تجربة ناجحة للغاية. إذن فكيف ما تكلمنا الإخوة والأخوات، فبعد التنسيق المتناهي بين القوات الأمريكية والمغربية تم العثور على هاد الجنديين الأمريكيين، وبالتالي غيتم الرجوع ديال الرفات ديالهم إلى أمريكا. والشكر موصول إلى القوات المسلحة الملكية على الاحترافية ديالها كيف ما قالوا الأمريكيين، لأنهم لقاو كل الدعم وكل المساندة من المغرب باش أنهم يلقاو هاد الجنود اللي تختفوا في هاد الظروف القاسية. بعد غادي تكون هناك تعليمات صارمة من القوات الأمريكية وأيضا المغربية بعدم الخروج إلى الأماكن اللي كتكون واعرة كالتيارات البحرية أو لأماكن الجبال ولذلك. وحنا كنعرفوا الجغرافيا المغربية ديال الأرض المغربية، فهي جغرافيا مختلفة وتضاريس مختلفة، بعض المرات تكون في بعض المرات جد واعرة. إذن هذا بالنسبة للموضوع الأول الإخوة والأخوات. بالنسبة للموضوع الثاني غادي نتكلموا على مالي. بعد الهجوم الأخير اللي شناته مجموعة من الميليشيات ولا المجموعات الإرهابية على باماكو من أجل قلب النظام نظرا للدعم ديالو المؤخر
مؤخرا لمغربية الصحراء. فمالي اليوم تعلن بشكل رسمي بأن من بين هذه الميليشيات هناك ميليشيات البوليزاريو، وبالتالي هذه ضربة موجعة أيضا إلى هذا الفصيل الإرهابي بطبيعة الحال، لأنه غادي يتعرض إلى إدانات دولية أخرى على غرار الإدانة اللي تعرض لها لما حاول أنه يطلقوا بعض المقذوفات على مدينة السمراء. والإدانات الدولية والأمم المتحدة، من الأمم المتحدة، من سعود بولس مستشار الرئيس الأمريكي، يعني مجموعة من الدول التي أدانت هذا الفعل الجرمي الخطير الذي يهدد الاستقرار ديال المنطقة بأكملها وشمال إفريقيا على الخصوص. إذن فالبوليزاريو الآن مالي تعلن على المشاركة ديالها، وعندهم أدلة يعني من الميدان يعني بالمشاركة ديال البوليزاريو في هذا الهجوم على العاصمة المالية باماكو. إذن فلو ثبتت هذه الأمور بالدلائل فغادي تكون هناك تقديم إلى الأمم المتحدة مجموعة من الوثائق رسميا من الدولة المالية التي تدين أو لا تورط البوليزاريو في المشاركة في هذا الهجوم. ولا تثبت الأمر فغادي تتعرض يعني البوليزاريو إلى أسوأ سيناريو ممكن أنها تعرض له في الحياة ديالها، وهو التصنيف ديالها كمنظمة إرهابية. في هذه السنة كما تكلمت لكم غادي تقدر تصنف كمنظمة إرهابية، وبالتالي ما غيبقى عندنا حتى شي دور بصفة نهائية، وممكنش أن تكون هناك مفاوضات مع ميليشيات إرهابية. إذا حنا غادي ننتظروا الإخوة الأخوات آخر التطورات المتعلقة بهذه القضية، وغادي نشوفوا آخر التصريحات ديال الدولة المالية والمسؤولين الماليين على هذا التطور الخطير بطبيعة الحال ديال ميليشيات البوليزاريو التي ساهمت أيضا مع مجموعات إرهابية أخرى في الهجوم على العاصمة المالية باماكو. إذا نتوما شفتوا الإخوة الأخوات كيف ما تكلمنا على الإدانة ديال مجموعة من الدول لهذا الهجوم ديال السمارة، وانعكس على العسكر الجزائري بشكل فوري، حيث أنه بدات منع التوغل أو التسلل ديال العناصر ديال البوليزاريو إلى المنطقة العازلة. هذا المنطقة العازلة كما تكلمنا في الحلقات السابقة غادي يتم التطويق ديالها بشكل اللي هو نهائي في قادم الأيام. إذا حنا ننتظر بطبيعة الحال أي تحرك للقوات المسلحة الملكية اللي غدا هي في أحبة الاستعداد على ضم ديال هذه المنطقة، ويحيدوا جميع أنواع ديال التهديد ديال هذا البوليزاريو يعني على الأرض المغربية. إذا الإخوة الأخوات حنا متابعة لآخر التطورات غادي نحاول نوافيكم بكل جديد. إذا في هذه الحلقة الإخوة الأخوات تكلمنا على العثور على الجنديين أو الجثث ديال الجنديين الأمريكيين اللي غيتم الرجوع ديالهم إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك تكلمنا على اتهام مالي للبوليزاريو بمساعدة الميليشيات الإرهابية بالهجوم على العاصمة باماكو. إذا الإخوة الأخوات هذا كل ما لدينا بالنسبة للحلقة. نتمنى أن هذا المحتوى كان في المستوى المطلوب. نضرب لكم موعدا في حلقة قادمة بحول الله. دائما نذكركم إخواني أخواتي بالضغط على زر الإعجاب باش يوصلكم أي جديد. كذلك فرصة بالنسبة للإخوان اللي مازال ما شاركوش معنا يفعلوا الاشتراكات ديالهم. شكرا لكم وإلى حلقة قادمة بحول الله.